معاي صديق رضي الله تعالى عنه يدوى خليفة أول أمير المؤمنين سيدنا حضرت أبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه هر نماز کے بعد پڑھا کرتے تھے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل. مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل. سوء أعمال كثير زاد طاعتي قليل. منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان. منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم. إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. عافني من كل داء وقض عني حاجتي. إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل. قل لنار أبردي يا ربي في حقي كما قلت. قلنا يا نار كوني أنت في حق الخليل. قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد. فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل. هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف. ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل. أنت كافي أنت وافي في مهمات الأمور. أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل. رب هب لي كنز فضل أنت وهاب الرحيم. أعطني ما في زميري دلني خير الدليل. أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح. أنت يا صديق عاص طب إلى المولى الجليل. خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل. مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل. سوء أعمال كثير زاد طاعتي قليل. منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو إحسان. منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم. إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. عافني من كل داء وقض عني حاجتي. إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل. قل لنار أبردي يا ربي في حقي كما قلت. قلنا يا نار كوني أنت في حق الخليل. قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد. فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل. هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف. ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل. أنت كافي أنت وافي في مهمات الأمور. أنت حسبي أنت ربي أنت
أنت لي نعم الوكيل رب هب لي كنز فضل أنت وهاب الرحيم أعطني ما في زميري دلني خير الدليل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاص تب إلى المولى الجليل خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل سوء أعمال كثير زاد طاعتي قليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل عافني من كل داء واقض عني حاجتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لنار أبردي يا ربي في حقي كما قلت قلنا يا نار كوني أنت في حق الخليل قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أنت كافي أنت وافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل رب هب لي كنز فضل أنت وهاب الرحيم أعطني ما في زميري دلني خير الدليل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاص تب إلى المولى الجليل خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل سوء أعمال كثير زاد طاعتي قليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل عافني من كل داء واقض عني حاجتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لنار أبردي يا ربي في حقي كما قلت قلنا يا نار كوني أنت في حق الخليل قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل
أنت كافي أنت وافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل رب هب لي كنز فضل أنت وهاب الرحيم أعطني ما في زميري دلني خير الدليل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاص طب إلى المولى الجليل خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير العمل سوء أعمال كثير زاد طاعتي قليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل عافني من كل داء واقض عني حاجتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لنار أبردي يا ربي في حقي كما قلت قلنا يا نار كوني أنت في حق الخليل قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أنت كافي أنت وافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل رب هب لي كنز فضل أنت وهاب الرحيم أعطني ما في زميري دلني خير الدليل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاص طب إلى المولى الجليل.